شفنا معناها مباراة كبيرة كان فيها مجهود بدني كبير، في الاخر بالكل معناها حسرة كبيرة على زوز نقاط ضايعين على ميداننا، وخاصة كونه احنا قاعدين نحاولوا كل مقابلة قدام جماهيرنا باش نحاولوا معناها نتحصلوا على النقاط الثلاث نتاع المقابلة. Par rapport لل physionomie نتاع الماتش اليوم، نعتبر اللي خسرنا نقطتين مهمين اليوم في المقابله. اخترنا اليوم باش يكون نبداو بيوسف سنانه، ونتصور اللي يوسف زاد خاصة بالنظر للشوط الاولاني قدم مردود كبير وخلق برشا فرص. malheureusement معناها كانش ما فما التجسيم، ونتصور انا هذه اكثر نقطة نجموا نندموا عليها اللي هي ما ساعدتناش باش نروحوا بالنقاط الثلاث، خاصة الفرص الضايعه في الشوط الاولاني، خاطر الشوط الاولاني عملنا شوط كبير الحقيقه، دومينينا بالطول والعرض على الفريق المنافس، خلقنا اكثر من فرصه، عملنا انفرادات، ضغطنا عالي على الفريق المنافس اللي رفض اللعب وكان معناها يجاري في المقابلة هكاك، معناها يتبع donc في مجريات المقابلة ويستنى باش يلعب على المرتدات، واللي ما كانتلوش هذاك. كنا équilibrés، ما كانوش عاملوا خطر، وهذا كنا معناها ننتظروه اللي في الشوط الثاني الحقيقة باش ياثر شويه، خاطر المنافس باش يحاول يطلع، وكان هو يمكن مرتاح بدنيا علينا خاصة في الشوط الثاني. نبدا لك الساعة بالحكاية نتاع ال ratage، نوافقك على طول بالنسبة لل ratage، ومش من اليوم، خاطر كان نرجعوا شوية حتى مباراة تطاوين، à part العوامل الجانبية اللي كانت في المقابله، اكثر حاجة يمكن نتندموا عليها واللي ضيعنا فيها نقاط معناها نتاع المباراة خاصة تضييع الفرص. كان عندنا كم هائل، كانت عندنا 11 فرصة حقيقية معناها في منطقة الجزاء، في surface عندنا 11 occasion ات. اليوم كيف كيف خلقنا اكثر من فرصه، لكن ما لازمناش ننساو شوية وما لازمناش نقسيو على الاولاد. اليوم المهاجمين اللي قاعدين يلعبوا في النادي الافريقي، سواء معناها يوسف والا حمدي والا ادم، à un moment donné هما مهاجمين الحقيقة ما فاتوش ال 20 سنه، مازالوا ملاعبيه معناها encore باش يكتسبوا الخبره. نتصور انا الاولاد خاطر في des occasions pareilles هكايا ما يراتيوش، ما يضيعوش. اليوم كي تحطوا في situation تاع pression وتبدا فما هو يخزر، بالرغم اللي احنا معناها قاعدين اكثر معناها volet نخدموا عليه هو العامل الذهني، نحاولوا نسيوهم خاصة في l'importance نتاع les matchs هذوما وين ينجموا يحطونا في ال classement. هذه المعادلة اللي يلزمها تتوفر عند الملاعبيه، خاطر حتى حد ما يشك مثلا في القيمة نتاع الاولاد اللي كنت نحكي لك عليهم، مهاجمين واعدين، parmi معناها المهاجمين هذوما حمدي العبيدي، وشفنا حتى حمدي معناها في مقابله التطاوين اللي فات فما فرص سهلة اصعب من هكاك ماركاهم. اليوم هاني قلت لك المعادلة هذه باش يكون معناها الملاعبي على المستوى الذهني حاضر باش ما يضيعش فرص كيف هذه تجي، نتصور تكتسب بالخبره، خاطر اليوم يمكن كان جاي فما اكثر شوية معناها expérience بالنسبة لل joueurs اللي جاوهم les occasions، كنا يمكن نتعداو المرحلة هذه، نجموا نتعداوها بسلام. احنا كما قلت معناها قبل نحطوا un plan de jeu ونحاولوا معناها ننجحوا فيه حسب معناها مجريات المباراة. في الشوط الاولاني كان معناها كما لاحظنا الناس الكل اغلب الوقت معناها كنا نضغطوا عالي على الفريق المنافس، وهذا يتطلب معناها في الكورة معناها effort physique كبير، وكنا عارفين اللي هذايا باش ينجم في اوقات فترات باش ياثر علينا معناها على المستوى البدني. اللي ما عاوناش في الشوط الثاني هي شوية هي التغييرات خاصة الاضطراريه، مش شويه، خاطر كان شفتوا معناها الثلاثة تغييرات الاولانيين اللي قمنا بهم معناها دفعه واحدة الكل كانت اضطراريه. معناها اسكندر العبيدي كانت عنده اوجاع وتحمل معناه وحاول يكمل بال envie وبال rage de vaincre نتاعو، يكمل المهمة نتاعو وقعد لاخر وقت. donc كيف كيف بالنسبة لشهاب العبيدي اللي معناها قدم شوط اول ممتاز جدا على المستوى معناها التكتيكي ولا حتى على المستوى الفني، كان حاضر بالباهي، وكيف نفس الحكاية بالنسبة لوسام. donc وقت اللي تكون عندك trois changements obligatoires لهنا باش تعملهم، يولي الحلول تقل شوية خاصة في الشوط، surtout في الفترات اللي صارت فيهم les changements كنا احنا محضرين وعارفين اللي احنا فما اوقات يلزمنا معناها نجريو ال bloc équipe نتاعنا، نعرفوا وين نحطوه par rapport قلت لك l'effort physique fourni. معناها الاولاد حتى كي دخلوا في des circonstances ما هيش كيف كيف، مع زيد عليهم وقت الاوقات معناها اللي كنا احنا ندومينيو وما سجلناش، وهذه النقطة السلبية اليوم في المباراة، تزيد تقبل هدف معناها نتصور انا على اخطاء فردية لهنا اثر خاصة على العامل الذهني، ما عاونش دخول الاولاد بالساهل. اليوم يمكن النقطة الايجابية اللي شفتها انا اليوم وشفتها ماتش تطاوين وما هيش اول مره، هي ال force de caractère وال personnalité نتاع الملاعبيه، وهذا راهو الحقيقة معناها c'est un gain pour le club و pour l'équipe. هذايا قاعدين احنا معناها نخدموا برشا على المستوى الذهني وقاعدين نحاولوا نحسنوا معناها المستوى هذا، وشفنا الفريق معناها وين يكون متاخر في النتيجة يعاود يرجع، و bien sûr العامل الاولاني surtout وقت اللي نكونوا معناها في ميدان هو اليوم، وتحية كبيرة خاصة للجماهير اللي في اوقات معناها اللي كنا متاخرين معناها في النتيجة، الحقيقة هما اللي عملوا دفع معنوي كبير للملاعبيه ورجعنا في النتيجة. وكيف كيف نعاودوا نرجعوا كيف كيف النقطة السلبية الاخيرة اللي هي التضييع نتاع الفرص، خاطر جاتنا فرصة الثاني 3 مرات وراتينا معناها على ال physionomie نتاع الماتش، donc هذيك النتيجة الحاصله.